Mais عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس. عسلامة احمد. عسلامة سبن، عسلامة الكل. ان شاء الله يكون الصوت مريقل، خاطر اخر مرة الميكرو عملهم معايا بالضبط. آه لا لا، اليوم ça va. باهي، ان شاء الله حتى ال connexion ما تعملش معايا. باهي، donc رجعنا ال event اللي يحبوها برشا عباد، وان شاء الله باش تكون مرة في الشهر normalement معينة، خاطر pour le moment كورونا ماهوش موجود وسترينور مسافر يعمل في des voyages، سلموا عليه. اليوم كيما ريتو في ال announcement باش نحكيو على ال masturbation وال pornographie. فما شكون كتب في الشات البارح سيدي رمضان ولا فضيلة رمضان، اليوم باش نحكي على ال sex education. Et voilà، انا عملتها بالعاني كيكا خاطر فما علاقة بين بعضهم، خاصة في الموضوع اللي باش نحكيو فيه اليوم. في ال sex education déjà الموضوع باش نحكيو فيه اليوم حكينا فيه برشا مرات وعمل عليه احمد déjà event وحده وحكى côté scientifique كل. اليوم باش نعاودو نحكيو فيه مادام جاي رمضان، برشا عباد تحب تنحي برشا حاجات خايبة كيما الدخان، كيما الماكلة الزايدة، ال fast food، et cetera et cetera. من الحاجات الخايبة ال addiction لل masturbation وال pornographie. نتصور فماش واحد باش يجي يقول لي همش حاجات خايبين. به، donc نبداو. اول حاجه باش نحكيو علاش احنا العباد الكل ن masturber. فماش انسان ما جربهاش الحاجه هذه، هي حاجه عاديه على الاخر و naturel. نتصور اي انسان فينا تعدى بالمرحله هذه في عمر معناتها عمر معين. به، ال masturbation هنا اول حاجه نحكيو على كي تكون عاديه، مش هكا كل يوم 5 6 مرات، كي تكون عاديه. أم أم نمشيو للحاجة هذه باش نطيحو stress. فما برشا عباد تلقاها ما عندهمش partenaire، ولا مثلا ما كان اللي ما يحبش يعمل relation sexuelle قبل العرس يمشي لل masturbation. فما كيف كيف هكا العباد تبدا عندها مشاكل في ال relation نتاعها يمشيو للحل هذا باش ما يعملوش حاجات اخرين. باهي، فما حاجات غالطة ديما نحكيو فيها بين بعضنا على ال masturbation. نتصور أحمد يوافقني في الحكاية هذه ونتصور ينجم يفهمها خير مني. نحكيو مثلا اللي ال masturbation تفرغ ركايب، اللي هي حاجة غلطة على الآخر. نعرفش كنت تحب تقول حاجة في ال point هي. أنا نعرف أحمد راني فجعتك اليوم بال event وقلت لك يجي أطلع معايا وفما مفاجآت ودرا شنيا واحد، اي مفاجأة من المفاجآت. تفسر لهم بالله شنيا ذي فاز تفرغ ركيب، راهي ماهيش صحيحة. أعلم والله يا صحيح، هذه فكرة مغلوطة ياسر في بالهم إنه ال sperme الكل موجود في المرافق، في الركبة. يقول لك هذاك هو كاش نروح stock الكل موجود غادي. donc هي حاجة غلطة. كما نعرف الناس الكل، كل واحد عنده كيف نقول الغدد اللي تفرز الحاجات هذيا. بالنسبة للراجل من الخصيتين، هذاك هو الموجود فيه كل شيء. بخلاف البلاصة هذيا ما فما حتى حاجة لا هي باش تفرغ ولا هي باش تصير لها حتى شيء. بالله احمد باش نسألك، جاي عندك كنوعية متاع اصحابك اللي يجي يفذلك معاك في ركبتك، هكا ينزل على ركبتك وبعد ركبتك تعمل réaction يضحك عليك ويقول لك اه ها ها ركابك فارغة، قلت لها كل يوم كل يوم ضحية. والله المشكلة مش كان في اصحابي، ترى فما حتى عباد كبار تجيك وتبدا تلعب على الركاب وتقول لك حلي لنا احلى ولدي ولا حاجات كيما هكا. معناها de façon انه معناها الفكره هذه ما هيش موجوده كان عند الصغار، موجوده حتى في العباد الكبار من قبل، انه فكره ال masturbation اللي masturber donc او ركاب وفارغ، او كان واحد مرض ويوجع فيه يقول له هذاك من masturbation، انك ت masturber ياسر. نقص عايش ولدي. به، هذه حكاية وضحناها، راي غلطة، ما فما حتى علاقة بين ال sperme وبين الركاب، ما همش موجودين في الركاب يهديكم ربي. باهي، برشا عباد تقول ال masturbation كيف كيف، مازلنا نحكيو هنا على الحال ال masturbation كي تبدا في les normes، ما مازلنا ما وصلناش لل addiction توصلك للبرود الجنسي. كيف كيف هي غلطة. لقيت زاد فما برشا عباد تعتقد، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللي كي ت masturber النظر متاعك ينقص. عندكش ما تقول في ال point هذه احمد؟ شنو دخل ال masturbation في النظر باللي شنو يوصلها من بعضهم؟ والله هو الحق صحيح، هو كما نقول كل حاجة كي تكثر منها ياسر عندها des effets secondaires، أما ما فماش حتى علاقة بين ال masturbation والنظر. Voilà، والعقل. ما فماش حتى علاقة، donc ما عندهاش حتى effet، أما عندها des effets أخرين. Les effets الاخرين. Des effets باهيين و des effets خايبين. باهي، تنوصلوا les effets الباهيين. فما برشا عباد زادة تعتقد اللي واحد كي masturber يهزك، معناتها تهز الحاجة هذه للعقم، اللي انت معناتها ما عادش تجيب صغار. كان عندك فكرة؟ والله الحق هو لا، ما تهزش العقم. Déjà هذا الناس اللي يعرفوا بالنسبة للنساء أي عندهم معناها stock معين، وبالوقت ال stock نتاعهم يمشي ينقص من البويضات، donc عندهم وقت نتاع عقم. أي بالنسبة للرجال لا، من البلوغ حتى الموت ديما ال stock يتجدد، ديما معناها شغالين. Voilà. معناها ما فماش حتى علاقة بين العقم وال masturbation. Donc لهنا حكينا على ال masturbation كي تبدا في les normes. شنو هي الحاجات، المعتقدات الغالطة اللي نحكيو فيها بينات بعضنا في المجتمع بتاعنا؟ Donc يا جماعة فوالا، راهم هذم الحاجات غلطين وما عادش تعاودوهم وما عادش تحكيهم، خاطر بالرسمي حاجة يضحكوا. باهي، انت جبدت على الحاجات الايجابية كي تبدا ال masturbation في les normes. شنو هي الحاجات الايجابيه؟ انا ريت مثلا، déjà حكينا فيه برشا مرات، كي تبدا في les normes تنقص من معناتها ال pourcentage اللي انت تمرض اللطف على الناس الكل بال cancer نتاع البروستات. اي هو هذه اكثر احسن effet، خاطر هو نعرف الناس الكل انه الراجل كل ما يكبر في العمر كل ما البروستات نتاعو تكبر، donc supposé الحق مانيش متأكد من الرقم بالضبط، أنا حسب ما نتفكر إذا كان مانيش غلط 20 مرة في الشهر بمعدل مرة كل يوم تقي من سرطان البروستات. Voilà، انا زاد لقيت في الانترنت 5 مرات في الجمعة، فهمت؟ اما مش 5 مرات في الجمعة مش تعملهم في نهار وساير راك سكرت ساير قصت ال pourcentage نتاع وينك باش تضمن، معناتها مقسمين. هو من المستحسن ديما اقل، معناتها من المستحسن ديما ماذا بيك اذا طارت طارت مرة ولا مرتين، mais كما قال احمد 20 مرة في الشهر ولا 5 مرات في الجمعة. فماش حاجات ايجابية معناتها ايجابيات اخرين في ال masturbation؟ والله bon، فما حاجات ايجابية psychiquement بالنسبة للولاد، معناها في ال côté psychique يقول لك كيما والله هو ما نشجعوش على الزطلة، اما الاحساس نتاع النشوة ديال محمد رسول الله. بخلاف هذا انه في ال masturbation في الاخر باش يخرجوا des hormones كيما الدوبامين، حاجات كيما كي اللي هما الهرمونات السعاده، هذه زاد من les effets الاخرين الباقيين نجم نقولوا نتاع ال masturbation، ويقوي مثل ال self-esteem نتاع الشخص. Oui، donc هذا من الحاجات الباهيين اللي عندهم ولا معناتها relation بال masturbation. اما كيف ما كنا نحكيو، راهم كي تبدا ال masturbation في les normes، مازلنا ما بديناش نحكيو على ال addiction. به باش نفهموا ال addiction، ونصور احمد زاد ال point هذه نجم يزيد يعاوني فيها، هذيك عليه جبتك انا احمد. انت déjà جبت على الدوبامين، وفما حاجة اخرى اسمها الاندروفين. الحاجات هذم الزوز هما ديما يتسبوا، معناتها ال combinaison هذم يتسبوا في انك تولي مدمن على حاجه، صح ولا؟ أول صحيح، les hormones هم الحاجة الخايبة فيهم أن يكون عندهم relation كبيرة مع حاجات اللي تخليك تدمن. Donc كي تكثر انه البدن اذا كان يلقى معناها source نقولوا نحن باش انه يكثر من الهرمون هذاك، يولي يقول علاش نتعب في روحي، لانه ال source هذاك. Donc الواحد معناها يوصل مرات كيما نقولوا الدخان presque، معناها نفس الحاجه، هكا ال dose، ال dosage نتاع النيكوتين نتاعك، البدن يشيخ كي واحد يعمل دارو. نفس الحاجة كيف كيف مع ال masturbation، un certain temps وقت الواحد يوصل للادمان معين كما قالوا جماعة نتاع حتى برشا مرات في النهار، البدن وحده وحده يولي حاجة من الاثنين، يا اما يولي كيفاش نقول يستنى في ال masturbation juste. باش ياخذ ال dosage نتاع المعين نتاع الهرمون هذاك، والا حتى معناها يحبس كان بال masturbation بالنسبة للهرمون. Voilà، donc les hormones هذم déjà معناتها يعاونوك باش تطيح stress، وكل ما تكثر منهم كل ما بدنك يقول لك زيدني زيدني. كيما مثلا انت جبدت على الدخان، فما exemple اخر، الشوكولاته، خاطر البدن نتاعنا المخ يحب اي حاجة sucrée، donc تلقى برشا عباد ياكلوا برشا شوكولاته وديما يقول لك معناتها عادي نزيد ناكل ما يقلقش. به donc قلنا الزيادة في ال masturbation هي الزيادة في الهرمون هذم كي تكثر ال masturbation هي اللي تهزك الادمان، وهكا نبداو نفهموا بشوي بشوي شنو هي الادمان نتاع ال masturbation. Déjà حكيت على les points الكل اللي كاتبهم، تبارك الله عليك احمد. باش نحكيو توا على ال side effects بعد ما سكر لي سي احمد les points اللي حبيت نحكي فيهم الكل. به الاثار الجانبيه احمد، فما اثار جسديه، فما اثار عقليه. اعطيني انا تو الاثار الجسديه، باش نعطيك les points قل لي est-ce que انا صح ولا به. فما هو déjà انت جبت على البرود الجنسي. ايه، هذيك في الاثار الاخرى. خلينا نبداو الساعه، باش نعطيك الاثار الجسديه، قل لي est-ce que انا صح ولا لا. كي تكثر من ال masturbation فما امراض تصير كيما الامراض الجلديه، صح ولا؟ اي، فما حتى risque نتاع infection. Infection، فما الالتهاب نتاع الاعضاء التناسلية. شو انا نحب نخوفكم من الاخر، خاطر فما برشا عباد نتصور اللي هم مدمنين. كيف ما قال الراجل c'est la honte تمشي للطبيب خاطر عندك التهاب في الاعضاء التناسلية. Donc انت كي تحب معناتها تنحي ال masturbation خمم الفضيحة اللي باش تصير لك، ابدا من غادي تو تنقص من الحكاية هذه. Donc فما عندك الالتهاب، العباد اللي عندهم des partenaires quel que soit معناتها معرسين مش معرسين ما يهمناش، تنجم تولي تصير لك مع ال partenaire نتاعك مشاكل. فماش حاجات اخرين مشاكل معناتها على البدن اللي كان نسيت حاجة ما نعرفش. Bon، هو كان نجم نزيدوا، مادام تحب نخوفوا كما قلت انت، اما مش نخوفوا، قاعدين نحكوا في facts انه هذوما معناها مش نخوفوا، نظموا العباد. اي، او déjà كان صحيح، هو فما زاد des effets اخرين، حتى l'infection ذوكم ياثروا في لان محمد رسول ياثر على الحياة نتاع الانسان de façon ينجم حتى ياثر على الجهاز البولي في انه زوز عندهم relation ما بينات بعضهم. كما قلت نتاع les infections، خاطر بالاحتكاك بال friction هذيك تنجم تسبب جروح اللي تنجم تكون كيفاش نقولها مدخل للجراثيم والبكتيريا الموجودة. هذم هما presque أكثر حاجات. وحاجات مخطرين على الاخر، donc لازمنا نردوا بالنا بالحق. ماهيش تفذليك الحكاية. به فما المشاكل اللي هما مشاكل عقلية، مشاكل مع ال partenaire نتاعك، ما عادش تولي satisfait في ال sexe. Bien sûr كي تبدا عندك partenaire تولي ماكش satisfait، تحب على حاجات اخرين. كيف كيف حاجة مهمة على الاخر، تحس روحك اللي انت تبدا تجبد روحك من l'entourage نتاعك، من عائلتك، من صحابك، خاطر مخك ولا يخمم كان في ال masturbation. عاش كان تحب تزيد في واحد اخرى احمد؟ لا، normalement هذاك هو السبب. Normalement كاري قريت médecine برجولية حاسير. Donc هذا من ال side effects. Donc نحكيو كيفاش تعرف روحك انت توا مدمن. احمد قال 20 مرة في الشهر، انا قلت 5 مرات، donc مش بعاد على بعضهم. باش نعطيكم des points تعرفوا بهم directement est-ce que نتوما addicted ولا لا. كي تبدا تخمم في ال masturbation كل يوم، معناتها باللي تفيق للي ترقد وانت ديما تخمم في الحكاية هذيك. كي تبدا تلوج على ال pornographie، معناتها الافلام الاباحيه، déjà باش نحكيو عليه من بعد، اللي تبدا فيه حاجات بالرسمي extrêmes، معناتها حاجات graves على الاخر. نعرفوا في البورنو فما برشا انواع برشا انواع خايبين، donc كي تبدا انت تلوج على الافلام الخايبة الخايبة على الاخر. كي تبدا تمستربي في بقايا اخرين غير الدار، هذيك معناتها رد بالك راك addicted. كي ما تمستربيش تحس اللي فما حاجة ناقصه في حياتك، donc بدنا كيف ما قال déjà احمد بالضبط كيما الدخان. تحس فما حاجة ناقصه في حياتك، donc لازمك تمستربي. donc كي يبداو فما الحاجات هذو موجودين، راكي انسان انت مدمن على ال masturbation. باهي، donc حكينا كيفاه تعرف روحك اللي انت مدمن، حكينا على الاثار الجانبيه. تو باش نمشيو كيفاش تحاول تبعد على ال addiction هذه، كيفاش تنحي ال addiction. اول حاجة واهم حاجه، يلزمك تقبل بالمشكلة متاعك، لازمك تكون conscient، تقول okay انا عندي مشكله، انا مدمن، يلزمني نشوف حل. خاطر كي ما تبداش انت عارف المشكلة متاعك باش تتجاهلها، فهمت، وباش تكمل في الثنية ذيك. donc لازمك تكون مدرك انت عندك مشكلة وتبدا عندك عزيمة اللي انت تحب تصلح، خاطر من غير عزيمة ما تنجم توصل حتى شيء في حياتك. راه مش كان في ال masturbation، في القرايه، في الخدمه، في المشاكل الكل، ديما لازم يبدا عندك عزيمة باش تنجم توصل وتحل مشاكلك. الصبر، خاطر ال processus هذا ما يصيرش بين ليلة ونهار، مش بين ليلة ونهار باش تولي hop لاباس، انا ما عادش عندي ال addiction. donc يلزمك تصبر، وكل عبد كيفاه. هذا فما برشا عباد يبراو فيسع، فما برشا عباد طلب لهم اشهر، فما برشا عباد اعوام. donc الصبر. حاجة أخرى مهمة على الآخر وتعاون زادة، ما عادش تخليو روحكم وحدكم في الدار، خاطر كي تبداو وحدكم في الدار بالوقت الدين الشيطان يبدا يلعب بيك. وكيف كيف كلي تبدا قالق، ما عندك ما تعمل، درا شنو، تقول لا برا نمشي نمستربي. donc ما تخليوش، ما تقعدوش وحدكم في الدار. وكان قعدتوا وحدكم في الدار ديما حاولوا لهيو بروحكم. عندكم ال Discord برك الله، حلوا ال Discord، تكلموا مع اصحابكم، توا تنسيو الحكاية هذيك، ولا اخرجوا اعملوا sport. ال sport بالرسمي راه يعاون على الاخر. اعملوا اي activité، المهم ديما لهيو روحكم. هو dans tous les cas ما تخليوش هما وقت فارغ في حياتكم، حاولوا ديما investiو الوقت الفارغ نتاعكم، خاطر مازلتوا des jeunes، تنجموا تتعلموا ويلزمكم تتعلموا حاجات اخرين ينفعوكم في حياتكم. Voilà، وحاولوا ديما خرجوا l'énergie نتاعكم في حاجات اخرى كيما sport، gaming، تحكيو مع اصحابكم، dessin، اي حاجه، اي حاجة مغروم بها راي باش تنفعك في حياتك خير من ال masturbation. وكان هذا الكل ما حلش المشكلة، يلزمك تمشي للطبيب، وما تحشمش انت باش تمشي للطبيب، خاطر حاجة عادية تنجم تصير. وكي تحس روحك يلزمك تمشي للطبيب ما تحشمش. Déjà حكينا في برشا مواضيع اخرين، خاصة العباد اللي يحس روحهم متقلقين درا شنيا وعندهم مشاكل نفسية، يقول لك لا انا ما نمشيش للطبيب، مانيش مهبول، اللي هي فكرة غلطة. لهنا زادا كيف كيف، راهو كي تحس روحك ماكش لاباس يلزمك تمشي للطبيب، خاطر هذاك الانسان الوحيد اللي نجم يعاونك. Voilà. به، هذه ال masturbation. ما قريتش في الشات، نعرفش كيف فما عباد كتبوا حاجات. Bon، ريت فما شكون هبط فيديو، نعرف الفيديو هذاك، oui ينجم يعاون déjà. ما نعرفش كيف فما عباد عندهم des questions في ال sujet هذا قبل ما نتعداو للافلام الاباحية اللي هي زادا كيف كيف عندها relation بال masturbation. به، donc الاكثرية العباد يعملوا combo بين ال masturbation وال porno. تلقى برشا عباد تمستربي وتتفرج في افلام بورنو، اللي هي déjà ال masturbation وحدها كي تبدا addicted حاجة خايبه، وتكمل عليها البورنو fois deux ولا fois trois. حكينا برشا مرات على البورنو، وكورونا قبل الحكي وفصل راو اللي تفرجوا فيه، اللي نتفرجوا فيه الناس الكل، خاطر فماش واحد ما تفرجش، راهو كله تمثيل كيما في الافلام، ماهوش صحيح. Donc ردوا بالكم شباب، ما يمشيش في بالكم راهو هذاك هو ال idéal sexe ولا احسن حاجه، ولا نهار اخر باش تجي تعمل relation sexuelle مع ال partenaire نتاعك يلزمك تطبق الشيء اللي تشوف فيه. راهو غلط على الاخر. فما فرق كبير بين الشيء اللي تفرج فيه وبين الواقع. باهي، لهنا وقتاش نحكيو على addiction؟ كي تبدا تفرج هكا ساعات. لهنا ما نحكيوش على addiction، حاجة عادية على الاخر، تنجم تفرج مرة في الفيل، حاجة عاديه. اما نحكيو على addiction كي انت تفقد السيطرة على الحاجة ذيك. اش معناتها؟ معناتها تولي كيما ال masturbation بالضبط، ديما تخمم في الافلام الاباحية وديما تحب تتفرج فيها وتحس اللي السوايع متاع الفرجة متاعك زادت. كيف كيف هي نفس الفازة موجودة في ال masturbation، بعد ما تفرج تحس بالذنب. déjà تصير لبرشا عباد هذه. فما برشا عباد تسيب قرايتها وتسيب خدمها وتقعد تتفرج على الافلام الاباحيه. تلقاهم حتى في الخدمه، معناتها عادي يبدا في الخدمة ولا يبدا في ال classe. Déjà انا في ال lycée، ايامات ال lycée، عندي برشا صحابي اللي تبدا قاعد انت ساعة maths ولا ساعة histoire-géo، وكي تبدا مبين على الاخر وكارع روحك، تدور تلقى صاحبك يتفرج في بورنو، مش حتى بورنو عادي، راك تلقى صاحبك يتفرج في بورنو متاع عباد بين حيوانات، باش تفهم انت ال niveau اللي وصل له الانسان هذاك متاع ال addiction. كيف كيف فما عباد يبداو عندهم des partenaires وكل، يقولوا لهم ما نعملوا relation sexuelle كان ما نفرجوا في الافلام الاباحيه. donc كي يبداو عندك les points هذم، donc لازمك ترد بالك راك وصلت للادمان على الافلام الاباحيه. كما قلت، الواحد الأكثرية إنه لازم يضيع الوقت بتاعه. كما قلت أنت، إذا كان وصل على certain لازم يمشي للطبيب، خاطر يتسمى مرض psychique، donc لازم ي contacter professionnel عشان يشوف حكايته. Déjà علاش احنا توا نحكيو على الافلام الاباحية اللي هي حاجة خايبة على الاخر، مش كيما ال masturbation، كي معناتها كي تمستربي ساعات تكون حاجة عاديه، mais الافلام الاباحية راهي توصل برشا مشاكل نفسيه، والحكاية هذه نراوها كيما في تونس كيما خارج تونس. Mais l'exemple هذا ريناه برشا في تونس. فما épisode متاع عندي ما نقول لك، هي تضحك على الاخر، mais توريك الواقع متاعنا كمتاع المرأة اللي جات تشكي براجلها، قالت entre parenthèses سي علي، هي مرته، قالت العلي يتفرج في الافلام ويحب يجي يجربهم عليا، اللي هي حاجة خايبة على الاخر ويتسمى اغتصاب. حشمش يبدا حشم يسكر مع نساء ويجي يعمل شو يتفرج في فيلم ويحب الافلام. تتفرج في افلام مش ولا بد، يتفرج بالسرقه. يتفرج حشم يستقر ويشوفها في التلفزة، يحب يعملها لي انا. فهمت؟ لا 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 لا، فما des problèmes، لا لا لا، فما مشكلة كبيره. Donc الافلام الاباحية كي تبدا انت مدمن عليها، وخاصة تتفرج في حاجات اللي ما تنجمش تعملها في الدنيا، impossible impossible تعملها في الدنيا، وحتى كان تعملها في الدنيا راهي حاجة خايبة على الاخر، خاطر ما تنجمش تعامل مرتك ولا ما تنجمش تعامل راجلك بال façon هذيك، خاطر en fait راهو ال partenaire نتاعك عبد، ماكش تجي تعمل معاه حاجات خايبة على الاخر. Donc العباد اللي تدمن على الافلام الاباحية تنجم توصل للاغتصاب، تولي مريضه نفسيا. والاغتصاب هنا نحكيو على انواع الاغتصاب الكل، فما اللي يوصل يغتصب لطف صغار، فما اللي يوصل يغتصب عباد كبار في العمر. Donc ردوا بالنا شباب، راهي ماهيش تفذلك الحكايه. نجم تزيد point صغير امين، بما انك حكيت انه ال pornographie en général، كما كنت تحكي تو، انه الحاجة الخايبة فيها انه هي تسمى vu que انه ما فماش source fiable تاع les informations à propos d'éducation sexuelle en général، de façon انه خاصة احنا في تونس تولي هي ال source نتاع l'éducation sexuelle، ولا كيما بينات اصحاب، بينات بعضهم، de façon فما برشا حاجات مغلوطة كيما قلت انت، نتاع يشوف حاجة في ال pornographie يجربها في الواقع، parce que انه ما يعرفش انه ال pornographie راهو كيف كيف اي فيلم، معناها راهو سيناريو وسكريبت، معناها des professionnels، مش معناها الحاجة هذيك راهي عند الناس الكل وان راهي تتنجم تصير. Oui، fiction، هي في الاخر fiction، كيما قال احمد، راهي عاملين سكريبت وممثلين معناتها عباد professionnels. فما برشا عباد زاده تولي عندها عقدة نفسية خاطر تشوفي برشا أشكال وألوان في الأفلام، ويقول لك مثلا يبدأ يقارن في روحه بالممثلين. لو فما برشا ممثلين ياخذوا زريرة، فما حاجات معناتها ال size اللي تشوفوا فيهم راهم ما همش des sizes عاديين. كيف كيف خاصة الحكاية دي عند الرجال اللي تبدل نظرتها للنساء. يقول لك انا نحب نولي نحب المراة اللي باش نرقد معاها نهار الاخر تكون كيما في الافلام، ولا راهو هذاك الكل maquillage و des effets نتاع كاميرا وكل. donc ردوا بالنا. باهي، نوصل لل point الاخرانية في ال event هذه، كيفاش تنجم تبعد من ال addiction. اول حاجة لازمك تفسخ، كان عندك افلام ولا اي حاجة في ال PC ولا في التليفون فسخهم، توا تمشي تفسخهم، هذيك اول مرحلة تعملها. كيف كيف هي فازة تحفونة على الاخر، كان انت تتفرج معناتها من التليفون نتاعك، تنجم انت تعطي التليفون نتاعك للطفل صاحبك وتقول له les sites هذم تنجم تعمل لهم معناتها تدخل لهم كان من ال mot de passe. اعطي الطفل صاحبك يعمل les sites هذم mot de passe، ما عادش تنجم تدخل لهم جمله. كيف كيف نجم الحكاية تعملها في ال PC. وكما قلت لكم ديما خموا في الحاجات الخايبين اللي نجموا جرة معناتها ال pornographie تمشي لهم. donc كي تخموا راكم تنجموا توصلوا للاغتصاب ولا تعملوا حاجات خايبين، هذاك يخليك تبعد على الافلام الاباحيه. Donc voilà، ال event نتاع اليوم كانت خفيفه. حبيت انا عملتها بالعاني بعد ال event نتاع البارح، خاطر حبيت ننصح شوية شباب باش يبعدوا على الحاجات الخايبة هذه، خاصة توا جاي رمضان ويلزمنا معناتها بالصيف علينا ما نتفرجوش ولا ما نمستربيوش، mais نجمو نبداو في رمضان ومن بعد نكملو، تبدا بداية باهية. Voilà، merci beaucoup الناس الكل اللي حضرتوا معنا. ما نعرفش فما des questions. الصيام يقلل من الشهوة الجنسية؟ والله مانيش أحمد، جاوب أنيس، باللي مانيش خبير في الأمور هذه. إيه، شو مش نعطيه، سامحني. مش نقول قل. مش نقول طبيا، هو scientifiquement هو راهو اذا كان حاجه، باش نقول لك، اذا كان انت تحب على شهوة جنسية راك باش تجيك بالصيام ولا من غير. الصيام يقلل من الشهوة الجنسية ولا يزيد، ça dépend من الانسان. انا ما فماش scientifiquement، ما فماش حاجة prototype راهو كان تصوم راهي باش تزيد، كان تصوم باش تنقص، ça dépend. راهو نجم انت تصيم الشهوة الجنسية بتاعك، بس فما شكون مثلا نصيم الشهوة الجنسية بتاعي تزيد، ça dépend من العبد كيفاش. Voilà، déjà انا باش نزيد حاجة اخرى. توا في رمضان كيبدا الايمان نتاعك قوي، قاعد بالرسمي تصيم الراحة مش تصيم العباد، كيف ما حكينا البارح شوية في الشات، مش باش تقلل من الشهوة الجنسية برك، فما برشا حاجات اخرين خايبين باش تنحيهم. Donc كيما قال احمد، ça dépend منك انت، est-ce que انت ممن بالشيء اللي تعمل فيه، est-ce que انت ممن بالصيام قاعد تعمل فيه لروحك ولا juste هاك صايم مع المنظر للعباد باش ما يقولوش ملا فتار. هذيك هي. Donc merci beaucoup الناس الكل. نذكروا بالاكسيون تاعنا نتاع قفة رمضان. العباد الكل تحب تعاون، ويلزمنا الناس الكل نعاونوا باللي نقدروا، حتى بال partage. بالله الناس الكل تنجموا تكونتاكتيونا على الانستغرام تاعنا ولا تنجموا تكلموني انا لهنا على الديسكورد، نعطيكم les informations الكل. وان شاء الله ربي يعاوننا باش نجموا نعاونوا العباد اللي تستحق. ال event نتاع اليوم فات. كان عندكم افكار نتاع events اخرين، quelque soit في ال sex education ولا في اي موضوع اخر، تنجموا تكونتاكتيوني انا ولا تكونتاكتيو احمد ونحكيو فيه sujet. Merci beaucoup الناس الكل، ميرسي احمد خاطر جيت معايا وعاونتني. ان شاء الله ليلتكم زينه.